السلام عليكم تبارك الله عليكم. يلا وصلنا عند المعمارة. ها انتم المسائل، ها انتم ما شاء الله الفلفل على الطريقة البلدية الفاخر وكل شيء. ها انتم ما شاء الله. نزيدو هنايا ها انتم مقراش. عندهم الطاجين تبارك الله عليك كي يا ودي يا ودي. انا كنت انا قبل بدا المعمارة البيض اخويا يا اخويا. ما ندير لك البيض راه كاين البيض. انا بالعكس انا كل البيض انايا، انا كل البيض. تبارك الله عليكم. سي احمد الابتسامتك. لا يصدق. انكر ويا ميفري. صحتك السي احمد. نحن عند السي عمارة، سي ميلود عمارة، اول مره السي احمد. الرجل الكريم اكرمكم الله واتقناه. دار لنا هذا المنظر هذا انتم تيبيك اوريجينال، هلا فاليس. تريز اوريجينال، اي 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 تريز اوريجينال. اي اي اي. اللهم بارك. الله يحفظك على المعمارة. امين. انتم اي على اي الساعة 9:30. انتم لا كان باغاش نتغداو. على الساعة 9:30 الطاجين موجود، الطايب موجود على 9:30. سي سفيان سي صالح مزيان مبارك وشي بخير. وخيرات شي طاجين طايب على 9:30. ها هو. ايوا الا ما عمركم شفتوا طاجين ديال 9:30 هو هذا. الله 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 الله. سيدي القادر. سي احمد سي عمارة. بارك الله عليكم. اجي نبوسك اجي نبوسك اجي نبوسك اجي نبوسك. غادي ندير البيض اصاحبي. علاش ندير البيض زيت الزيتون. يلا تحياتي لكم. هذا الشيء رائع جدا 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 جدا. ما شاء الله. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك وزد ذلك. تحياتي وتبارك الله عليكم. ويو مولاي احمد براد عامر ولا خاوي؟ مش البلد خلاص هذا جاوب. كان يزنا فيه شويه صافي. واحدة اللي درت فيه الشيبة وواحدة درت فيه الملويزة اللي بغا ملويزة. هذاك اللويزة هو هذا بالشيبة. زدنا شويه. السلام عليكم تبارك الله عليكم. وصلنا مسجد الحسين محسنين الجواهرة. هانتوما هو الجامع الجواهرة. هانتوما سابقة روح من سابقة روح. أنتم المناظر رائعة رائعة جدا. تبارك الله عليكم وتحياتي لكم. نهاركم مبارك سعيد. يوم 28/10/2021. الله يرحمنا في شتي وإن شاء الله. الله يرحمنا الله يرحمنا. أنتم مناظر خلابة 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 خلابة. ويو سي عبد الرحيم. السلام عليكم. الطابلة الطابلة موعدونا مع الطبلة. الطبلة الموعودة. أنتم الواغش. أنتم الخير راه جاي. اللهم بارك وزد في ذلك. احنا عند الصومعة. ها الصومعة. اللهم بارك. أمر الإخوة كل شيء تبارك الله. والله الله سبقة. الله يحفظك. العسل العسل العسل. السلام عليكم ورحمة الله عليكم. إعادة مرة أخرى إن شاء الله. هذه زميتها بلدية. هذا زيت الزيت. هذه الفطيرة. نعم سيدي. ديال الشعير سيدي قال. نعم سيدي البلدي. فيرميه البيض البلدي. نعم سيدي. عسل الحر. العسل. كلشي هادشي ديال المنطقة تاع الجوهرة. الزبدة. الزبدة بلدية. تبارك الله. ها الزيتون التمر ديال هاد الجهة. ايوا صافي. ها البراد. البراد الله يبارك وزيد في ذلك. راه نشعشع. نفس الطابلة حتى هنا نفس مكونات. زميتها. هذا السي احمد زيد. قرب عندي قرب. اخويا. ها انتم. الزيتون. يلا انت سلام. يلا السي احمد. يلا السي احمد. يلا السي احمد. صورني هكا. يلا سيدي احمد. يلا يلا يلا. سلام. ها الطبيعة. الطبيعة راه كاينة. ها تقول ما كانش كاين الطبيعة. ها هما اللي جاو. ها هما اللي جاو. يلا السي احمد درنا رزة ولا خلينا بالفهمات. دير الحس دير الحس دير الحس. الرزه ما كاين والو. شوف سي سلام. واه دير فيديو دير. راه فيديو هذا زيد انت غير كب. فيديو سي سلام. شر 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 شر. بسم الله. ها البيض البلدي تا هو جابوا لنا درك مقلي. ها انتم الخير من يجي اختار وحده. اللهم بارك. ها الخبز ديال الدار. ما شاء الله ما شاء الله. اسيدي اش نقول لكم. هذا الخير نتمنوه لكم جميعا. والله الا واحد الجلسه جد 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 رائعه نتمناها للجميع. ابقى قادر لا سلم ما قلت لنا والو. سيدي كان انا احنا فرحانين بهذه الجلسه. انت غير فرحان. سي سفيان بالصحه والراحه.
تحياتي للجميع وتبارك الله عليكم. العسل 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 الوقت. سي زهري ها هو تا هو نصور معكم. هذا هو المعني بالامر. سي زهري مرحبا بنا عندك تبارك الله عليك. غادي يبقاو يجاو لك الناس كاع ما تخممش. الله يصلحك الوليدات والله يحفظك. واحد تفتح معاه واحد خويا والله الله يحفظك. شكرا تحياتي. يلا السلام عليكم وتبارك الله عليكم. السلام عليكم تبارك الله عليكم. تحياتي للجميع. نهار مبارك سعيد الجو زوين خصنا غير الشتا ان شاء الله ربي يرحمنا وربي عنده كل خير ان شاء الله يكون الخير. اليوم حنا الجمعه 22 اكتوبر 2021 مناسبه هذا الفيديو هذا كنقدموا لي فان ديالي مواقع التواصل الاجتماعي. كنشكرهم بزاف على الدعم ديالهم والتشجيعات ديالهم وتبارك الله عليهم كاملين. والله الا الفضل كيرجع عليهم وكيرجع الله سبحانه وتعالى وكيرجع عليهم فاش اللي كنقوموا به. ما شاء الله زعما يشكر عليه. نطلبوا الله يحفظنا ويحفظكم من كل بلاء ان شاء الله. والله يرحمنا. سيدي محمد جاري العزيز جبنا معنا هذا النهار تبارك الله عليك. شنو قلنا في هذا هو اول مره كيجي هذه الطريق هذا السيركوي. سي محمد اول مره كيجي معنا تبارك الله عليك. شي كلمه محمد اخويا مباركه. والحمد لله على كل حال. هذا النهار اللي خرج مع هاد الناس الاخوان الطيبين بارك الله. فضل من الله سبحانه وتعالى. الحمد لله. ايوا والسعاده والنشاط وكل شيء. تحياتي محمد اخويا الله يحفظك. ها هي المجموعه كامله هي هنايا. السلام قادر ادريسي ماذا تقول لنا عن هذه الجوله الرائعه كل جمعه كما وعدناكم؟ مبتهج راني مبهج. زيد هاد الدعوه من اللي جاوها الاخوان الجداد مع عناصر وهذا الطبيعه تبارك الله زينه باكيه. وخالد ما جاش وزرقت. خالد وزرقت مالهم هذا الفاكانسيه ما جاش. خافوا ولا لا غير واحد نحاول. لا راه نمشغل. ايوا صافي تبارك الله. تحياتي. ايوا تحيات. العسل العسل. اسي عليك اسي سفيان بارك الله اخويا. نهار مبارك وكان غير النشاط كل جمعه النشاط. الله يحفظكم مرحبا بكم. المعلي مرحبا بمعلي استاذ رحيم. تبارك الله عليكم. جمعه مباركه. مرحبا. يلا واحد زوج ثلاثه. واو تحياتي للجميع. هو السي احمد التور ديالو نتاع لا بالونس إلسو بالونس كومان بيبي. الصحة والراحة السي احمد. بعد شقاء كبير وعميق اخرجوا للقلب هذه العصابه هذا عصابات الخير. باقي الروتور عاد. عصابات الخير عاد باقي الروتور. هذا اللي لها هذا عشان انتحرنا نموت الشهداء باش نموت شهيد. مرحبا السي احمد. اطلب الله يكتب لي الشهاده في الجنه. امين. الله يحفظك السي احمد. لا يطول عمرك ان شاء الله. تحياتي. الله يحفظك. تحيه للجميع تبارك الله عليك السي احمد. وخاصه جماعه الجيل الذهبي. تبارك الله عليك يا استاذ. الله يحفظك. الكرماء الشباب الكرماء. الله يحفظك يا استاذ. مرحبا. كب ناتي كب دير واحد الرزاح. دير. سفيان زيد في السماء اسمعوا ما شاء الله. عمي عمر الله يحفظك. امين. الله يطول عمرك والله يعطيك ما تتمنى والله يحقق ما تتمنى. السي احمد اخويا الشباب ديالنا راك منورنا. الله عليك. قولها الجيران كادو. سيدي عبد السلام قول عبد الله ها الخير السي عبد الله. غدا نصيفط لك الفيديو صيفطوا له. سفيان بالصحه والراحه. يلا هنا لكم بروك استاذي بالصحه والراحه. الله يحفظك. مياه السي عبد القادر. الله يرحمنا. السي عبد القادر. تحياتي ادريسي. والله الا فرصه واعره. اخويا جميع راه ما كايناش ما تبقاش خير. لا قولها ولا ما كايناش. ايوا ما شاء الله اللهم بارك. خيرات تبارك الله. يا ربي ترحمنا بالرحمه ديالك. يا ربي ترحمنا بالرحمه ديالك. سيدي عبد القادر هذا دواك نازل انت هذا المزح مناظر زينه بزاف كاع. الحمد لله. الله يرحمنا. عبد القادر وانا كنمشي في اليوم في الطريق باش ندير بلاتي نطريك ولد العربيه. يلا سي احمد. مرحبا. فيديو واعر هذا. ايوا داخل في النشاط هذا. هذا الفيديو. ما شاء الله. سي ابراهيم تبارك الله عليك. هذا كيقول
كيقولوا لها؟ تحياتي الله يحفظك كيقولوا لها؟ الله يحفظك. ما عرفتش السي هذيك الاخرى سميتها كيديروا لها حتى الكرنك. شنو الكرنك؟ الكرنك يمكن دير بحال الكرنك. كرنكه الكرنك هو كرنك. كرنكه لا الراس الكرنك هو هذا. كرنكه وين انا عرفتها. ولكن الكرنك يكون في الشجر. يكون في الشجر هذا هو المشكل. ولكن الورقه ديالها بحال الكرنك. ياك ولكن الكرنك الشجر لا سابق هذا. يلا سابق قدر يلا. راك عاجبني السابق قدر راك عاجبني. لا باقي له لا اله الا الله. شوفوا هذه التحفه هذه هنايا. هذا المنزل ام بتي فوايي ها انتم. هذه الاساس هذه هنايا. وقت المزاح وكل شيء. خاصه بالاساس. يلا نهاركم مبارك سعيد. نعيشوا اجمل لحظات. الله يوفقكم انتم ان شاء الله للخير. زعما هذا الشيء راه رائع جدا جدا جدا. لا يطاق ولا يناقش ولا يجادل. زعما مناظر خلابه بمعنى الكلمه. الحمد لله ونشكروه اللي وفقنا نشوفوا هذه المناظر والعقبه الباقيه ان شاء الله. تحياتي لكم ونهاركم مبارك سعيد وتحياتي للجميع والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. حقا ما سخناش نفرقكم على هذه الاجواء وهذه المناظر الخلابه ولكن واش غندير لكم للضروره احكام. يلا نهاركم مبروك وتبارك الله عليكم السلام عليكم.